السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي مسار دولي، مرحبا بكم في قناة إديكاسيون بلوس. غادي في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نقوم بتصحيح معكم واحد الفرض اللي غيكون الفرض رقم 3 واللي هو الأخير في الدورة الأولى. نتمنى الفيديو إن شاء الله ينال إعجابكم وتستافدوا إن شاء الله باش تجيبوا نقط مزيانة. غنبداو كما عودتكم في جميع الشروحات ديال الفيديوهات ديال الفروض. كنقول لكم بان ملي كنشر بحال شي باج بحال هكا خصكم توقفوا، لان هنا الاجوبه ما كاينش، كاين غير الاسئله. نوقف الفيديو ونحاول نشد ورقه وستيلو ونجاوب على داكشي كنعرف، داكشي اللي شفت في الفيديوهات السابقه وداكشي اللي استفدتو في القسم حتى الاخير. عاد كنقارن الاجوبه ديالي مع الاجوبه اللي غنشوفو في الفيديو عندي انايا. من بعد كنعرف واش بحال كندير التقييم النفس ديالي، واش فاهم مزيان ولا مازال ما فاهم، باش تعاودوا الفيديوهات ديال الدروس. نبداو مع اول كيسيون. عندنا اكزرسيس 1 هو اللي في هاد الباج هادي. عندنا فيه الكيسيون الاول غولي لي مو ا لور ديفينيسيون. عطاونا هنا 4 مو وعطاونا 4 ديفينيسيون. قالنا كل كلمه ربطها بالتعريف ديالها، كل كلمه ربطها بالتعريف. عندنا لا فيزيون. لا فيزيون قلنا هو الذوبان اللي كيكون فيه تغير ديال ليطا، شونجمون ديطا، كتكون فيه غوسوا دو شالور. هادشي شرحناه في الفيديوهات ديال الدروس. غنشوفو لا فيزيون قلنا هو الذوبان. غنشوف التعريف الاول سبستانس كي سودوس، قالك بان هو الجسم اللي كيذوب. حنا قلنا بانه ماشي هو الجسم اللي كيذوب، لا فيزيون ماشي هو الجسم اللي كيذوب. اذا غنشوفو ثاني تعريف اللي هو الباساج دو ليطا سوليد ا ليطا ليكيد. عندنا التعريف الاول اللي قلنا لا فيزيون سي لا سبستانس كي سودوس، قلنا ماشي هو. شوفوا لا فيزيون هو لا باساج دو ليطا سوليد ا ليطا ليكيد. اذا لا فيزيون قلنا هو المرور من الحاله الصلبه للحاله السائله. اذا صحيح، هذا هو غنربطو به. نشوف الثانيه لا ديسوليسيون. عندنا سبستانس كي سودوس، عندنا لوبيراسيون ماشي سبستانس كي سودوس. لا ديسوليسيون قلنا ماشي هو الجسم اللي كيذوب لينا. La dissolution est une opération au cours de laquelle une substance décompose en petits grains de particules invisibles à l'œil nu. وقال لك هنا بأنه هو الجسم اللي كيذوب ليا وكيتحول لي البقاء الأجسام صغيرة. هي العملية واحد الجسم كيتحول لي الأجسام صغيرة ما كتشافش بالعين المجردة، وهذا هو الذوبان. لا ديسوليسيون الذوبان اللي ما كتكونش فيه تغير ديال الحالة. إذا صحيح لا ديسوليسيون هذا هو التعريف ديالو. نشوفو لا سوليسيون. عندنا بقى جوج تعاريف. هو سبستانس كي سودوس، السوليسيون هو الجسم اللي كيذوب. السوليسيون قلنا هو الناتج الذوبان، هو حاجه كتنتج من بعد الذوبان. اذا ماشي هذا. بقى لنا هذا ليكيد اوبتيني ابري ديسوليسيون دان سبستانس، هو الجسم اللي كنحصل عليه من بعد الذوبان. صحيح، حنا قلنا هو الجسم اللي كنحصلوا عليه من بعد الذوبان، ملي كندوبو جسم في جسم اخر. اذا هذه هي الصحيحه. ليكيد اوبتيني ابري ديسوليسيون دان سبستانس، من بعد ما كندوب جسم. وبقات لنا الاخير هي السولتي، هو المذاب اللي هو سبستانس كي سودوسو. صحيح، هذه هي الاخيره اللي بقات ليا. عندي هنايا السؤال الثاني. كومبليت لي فراس سويفون بار لي مو سوليسيون هوموجين ميلانج سوليبل سولتي سولفون. عطانا هنا دي مو وقالنا تم الفراغ لي فيد. عطانا هنا واحد الفراغ قال لي عطاني تعريف ديالو اي فورمي باغ دو و بليزيور كونستيتون ديفيرونت. قالك يتكون من جوج ولا كثر من المكونات مختلفه. شنو هو اللي كيكون فيه جوج ولا كثر من مكونات مختلفه؟ ماشي سوليسيون لا هوموج، هو الميلانج، خليط. شفنا قلنا التعريف ديال الخليط هو واحد يفورمي باغ دو او بليزيور كونستيتون ديفيرونت. هذا هو التعريف ديالو. اذا الميلانج. الثاني لو سود ايت اون سبستانس دون لو. قالك الملح هو واحد الجسم وسط الماء. اش كيوقع ليه وسط الماء؟ سوليبل. اش كيوقع ليه وسط الماء؟ كيذوب. سوليبل دون لو. ملح واحد الجسم كيذوب وسط الماء. دون سو كا لو سيل ابيل. قالك في هاد الحاله كنسموه الملح كنسموه هو اللي داب. اذا هو المذاب سميتو سولتي. اي لو ابيلي. والماء هو المذيب اش كنسموه سولفون. اون اوبتيني ان ميلانج. هاد الميلانج كنحصلوا عليه ديال الماء والملح كيفاش داير؟
هاد الخليط اللي كنحصلو عليه بقات لي عندي هوموجين و سوليسيون. هاد الخليط اللي كنحصلو عليه كيكون كيفاش كيكون هوموجين، ميلونج هوموجين. ميمكنش ندير ميلونج سوليسيون، لا ميلونج، لان عندنا انواع ديال الميلونج دو تيب، يا اما هوموجين يا اما هيتيروجين. دونك هوموجين. وهذا الخليط اللي كنحصلو عليه متجانس اش كنسموه السوليسيون. وراه قلناها في الدروس، في الفيديو ديال الدروس قلنا بان السوليسيون توجور ان ميلونج هوموجين. السوليسيون هو الميلونج هوموجين. مزيان، هذا هو السؤال الثاني. ندوزو للسؤال الثالث. كومبليت لو طابلو. عطانا هنا ثلاثة الوضعيات ولا ثلاثة العمليات، وقال عطانا قال لي جبد لو السولفون وجبد السولتي. عندنا إمران préparer un café en versant une pince de café soluble et de sucre dans une tasse d'eau chaude. قالك بأن عمران بغا يحضر القهوة وشد فيرسا هي سكبة أو صب واحد البانس، واحد قطعة ديال القهوة وجوج قطع ديال السكر فواحد واحد الإناء فيه الماء سخون. عمران بغا يحضر القهوة، شد القهوة والسكر دارهم في الماء سخون. هنا السولفون المذيب شنو عندي؟ هو جد القهوة والسكر فين حطهم في الماء سخون. مش علاش حطهم في الماء سخون؟ باش يذوبوا. إذا السولفون هو المذيب، إذا الماء السخون هو السولفون، لو شود هو السولفون. مزيان. سولتي. بالنسبة للسولتي شنو ذوب؟ هو باغي يذوب القهوة والسكر. دونك البانس اون بانس دو كافي و سكر، هادو هما السولتي. كيما كتشوفو السولتي هنا حط لكم الاستاذ واحد اس هنايا، اس على فان زعما الجمع، يقد يكونوا واحد ولا يقد يكونوا كتر. لو سون amené aux muscles le sucre et l'oxygène dont ils ont besoin fonctionner. قالك بان هنا الماء او الدم، عفوا الدم ديال الانسان كينقل ليا العضلات السكر والاكسجين اللي هما في حاجه ليه باش يخدموا. العضلات ديال الانسان في حاجه للماء، في حاجه للسكر عفوا والاكسجين باش يديروا الوظائف ديالهم. الا بغيت وهاد الماء والسكر كيفاش غنوصلو حنا للعضلات؟ كنوصلو عن طريق الدم. اذا هاد الماء والسكر فين كيكونوا في الدم. اذا الدم هو السولفون، كيكونوا دايبين وسطو. اذا السولفون هو لو سون، الدم السون. وبالنسبه للسولتي هو سكر اوكسيجين، سكر اي اوكسيجين. dans un tube de 50 مليلتر دو on met une pince de sel. قالك عندنا واحد الاناء ديال 50 مليلتر ديال الماء، درنا فيه واحد القطعه ديال الملح. اذا السولفون هو الماء والسولتي هو الملح، هو لو سول. مزيان، ندوزو للتمرين الثاني. ونفس الشيء ايضا وقفوا الفيديو هنايا حتى تجاوبوا على التمرين، عاد شوفوا التصحيح. غولي شاك سوليسيون او تيب دو ميلونج كي لوي كورسبوندون. عطانا هنا دي سوليسيون، خلائط، ماشي خليط سوليسيون راه هو خليط، ولكن الخليط هذا كيكون خليط سوليسيون كيكون واحد الخليط اللي غالبا يا اما كيكون متجانس. هو ديما قلنا السوليسيون كيكون متجانس. هو عطانا دي ميلونج هنايا وقالنا نشوفوا ليه واش ميلونج هوموجين ولا هيتيروجين. عطانا الاول لو صالي، الماء المالح. الماء المالح الملح ملي كندوبو في الماء ما كيبانليش بالعين المجرده، اذا هو ميلونج هوموجين، ميلونج هوموجين. ماء سيدي علي، الماء ديال الماء الغازي ولا الماء المعدني. هذا الماء المعدني راه هو خليط ملي كيكون مثلا قرعه محطوطه عند البقال مول الحانوت مثلا، ولا محطوطه في شي مكان، راه كتكون هوموجين. ولكن راه الا حركناها درنا لها اجيتي، راه كتولي تولي يولي يبان ليا فيها الغاز في هذيك اللحظه هيتيروجين. ولكن حنا غنشوفوا اللحظه ديال الطبيعيه اللي عندنا ملي كنكون حاطين الماء، اذا هوموجين. عندنا الماء والزيت. الماء والزيت قال لي كيفاش داير الخليط ديالهم؟ هو خليط غير متجانس، ميلونج هيتيروجين. ولو البترول، الماء ايضا البترول هو ديك الزيت مثلا ديال السيارات ولا اللي هي كتكون مشتقه ديال البترول. اذا ميلونج هيتيروجين حتى هي كتكون ميلونج هيتيروجين. عندنا exercice numéro 2 relier chaque méthode à ses caractéristiques. عطانا لي ميثود 3 ميثود
وعطاني الكاركترستيك ديالهم. قالك ربط لك الطريقه بالمميزات ديالها. عندنا لا ديكونطاسيون، لا ديكونطاسيون اللي هي التصفيق بالعربيه. قلنا الديكونطاسيون غنقرا الجمله الاولى. واش كنحتاجو فيها فلتر في الديكونطاسيون؟ لا. الديكونطاسيون رجعتو للفيديوهات قلنا كنحطو الاناء حتى ينزل داك الجسم الصلب. اذا الاولى ما غاديش نختاروها، خطا. ديكونطاسيون كومبورت ايفابوراسيون اون كوندونساسيون. واش كيحتاج لينا تبخر وتكاتف؟ لا، ماشي هو. كونسيست اليزي غوب ان ميلونج. واش كنخلوه حتى بحال في استراحه. كنخلوه لان حنا قلنا كنجدو الاناء كنخلوه في واحد الاستراحه حتى كينزل لينا داك الجسم الصلب، وهذه صحيحه. اذا غيختاروها. نشوفوا الرابعه، نيسيست ان شوفاج. واش كنحتاجو نسخنوه؟ لا، ماشي ما كنحتاجوش نسخنوه. والاخير بوغ سيباري ان ميلونج هوموجين. فهاد الاخير الا بغينا كنفرقوا به واحد الخليط متجانس، ماشي هي هذيك. حنا قلنا في الديكونطاسيون خليط كيكون عندي غير متجانس، كيكون عندي مثلا صلب وسائل، ولا دو ليكيد نو ميسيبل، غير متجانسين ولا غير ممزوجين. واضح؟ هادشي كاين في الشروحات ديال الفيديوهات ديال الدروس. رجعوا للدروس، اللي ما فهمش حاجه رجع للدروس، راه يلقى كلشي مشروح بلي ديتاي. شوفوا لا فلتراسيون. لا فلتراسيون قالك نيسيست ان فلتر. قالك واش نحتاجو فيها فلتر؟ واش كنحتاجو شي فلتر ولا بابي فلتري؟ ورقه ترشيح. صحيح، كنحتاجو بابي فلتري. شوفوا الثانيه، قالك كومبورت ايفابوراسيون اون كوندونساسيون. قالك واش كنحتاجو فيها تبخر تكاتف؟ لا، ماشي في الفلتراسيون فاش شفناها. شوفوا الرابعه، نيسيست ان شوفاج. قالك واش كنسخنو فيها؟ لا، ما كنديروش عمليه تسخين. الاخيره قالك بور سيباري ان ميلونج هوموجين. قالك في الفلتراسيون كنفرقوا خليط متجانس. لا، خطا. قلنا بان كنفرقوا خليط غير متجانس، بحال مثلا الماء والحجر مثلا، ولا شي خليط غير متجانس. اذا هادو هما اللي عندي. بقات لي لا ديستيلاسيون. الفلتراسيون قلنا هي ترشيح، والديكونطاسيون تسفيق. هاد الديستيلاسيون هي التقطير، عمليه التقطير. قالك التقطير كومبورت اون ايفابوراسيون اون كوندونساسيون. قالك واش كندير فيه؟ كيكون عندي تكاتف، عفوا تبخر وتكاتف. صحيح، راه شفناه كنسخنوه حتى كيوقع ليه واحد تبخر، بعد كنديرو التكاتف كنبردو. اذا صحيح. نسيت ان شوفاج. قالك واش كنحتاجو تسخين؟ صحيح، كنحتاج تسخين. قالك بور سيباري ان ميلونج هوموجين. قالك واش كنفرقو بها خليط متجانس؟ ايضا صحيح. شنو بحال الماء المالح. الماء المالح كيمكن بهاد عملية التقطير كيمكن ليه ينزل الماء على الملح. اذا صحيح. شوفوا السؤال 3. عفوا راه 3. كومبليتي طابلو سيديسيون اوتيليزو لو ليمون سوليبل او انسوليبل. قالك عطانا واحد الجدول هنا، قالنا استعملوا سوليبل و انسوليبل. سيبستونس عندنا هنا اجسام، وهنا ضلو. واش كيدوب ليه في الماء؟ الملح واش كيدوب ولا لا يدوب؟ الملح كيدوب ليه في الماء، سوليبل. عندنا لاغوم، الكوما. الكوما اللي كنستعملو حنا راه ما كدوب. عندنا كوما ما كدوبش لنا في الماء، اذا انسوليبل. انسوليبل. الكول. الكول راه ملي كنديرو في الماء راه سوليبل. سوليبل. بالنسبه لاصابل، التربه. التربه غير انسوليبل، لا ما كدوبش في الماء، انسوليبل. بالنسبه للديوكسيجين، الديوكسيجين هو غاز ثنائي اكسجين، O2. غاز ثنائي اكسجين راه كيدوب لنا في الماء، غاز قابل للذوبان في الماء. وعندنا اخيرا البترول، انسوليبل دولو. انسوليبل دولو. اذا هذه سوليبل انسوليبل سوليبل انسوليبل سوليبل انسوليبل دولو. هذا هو التمرين الثاني. شوفوا دابا التمرين الثالث والاخير. عندنا هنا اون رياليز اكسبيريونس سويفونت. عطانا واحد التجربه هنايا كما كتشوفوا. جدينا واحد الميزان هنا، عبرنا، حطينا واحد الاناء، حطينا واحد السائل. واحد السائل اللي هو الحليب، درنا وسطو سكر، السكر، ودرنا واحد لاجيتاتور، واحد كنحركو به. لاجيتاتور هو واحد اللي كنستعملوه وكنحركو به بحال شي اداه ملي كنحركو حنا شي خليط في المنزل. عطانا الكتله ديالو 260 غرام. من بعد مده كما كتشوفوا الخليط كيفاش ولا عندي الميزان. غنشوفوا الاسئله. Quel type de mélange obtenons dans chaque dit de figure. عطانا في هاد الفيغور 1 الرسم 1 والرسم 2. قالك ما هي النوعيه ديال هاد الخليط. هاد الخليط اللي عندي هنا كيفاش داير النوعيه ديالو؟ حنا النوعيه ديال الخليط شفنا 2، ايتيروجين ولا هوموجين. هنايا خليط انا كنشوف بين الحليب كاين وكنشوف بين السكر كاين.
كيبان لي بالعين المجردة، إذا هذا خليط غير متجانس هيتيروجين، لأن كيبان لي المكونات ديال هاك الإناء. بالنسبة للثاني كنشوف بأن الفيغور دو كنشوف بأن مكاين والو، كيبان لي واحد الخليط اللي هو الحليب. إذا فيغور دو هوموجين، هذا خليط متجانس، خليط متجانس. دو لو ميلونج اوبتوني كيل لو سولفون كيل لو سولتي. قالك في هذا الميلونج، في هذا الخليط هذا، فين هو السولفون في هذا الخليط؟ فين هو السولفون؟ فين هو السولتي؟ السولفون هو المذيب. حنا شكون هو المذيب في هذه الحالة، في هذا الخليط هذا، سواء هذا ولا هذا؟ قالك شكون هو المذيب وشكون هو المذاب. حنا كنشوفوها هو الحليب هنا وهنا، ولكن السكر اختفى ليا، السكر اختفى. اذا السكر هو السولتي، هو المذاب، واللي الحليب هو السولفون، هو المذيب. اذا لو سولفون لو لي، لا سولتي لا سكر، لو سكر، لو سكر. اذا عندي المذيب هو الحليب، والمذاب هو السكر. كي لا فالور دو لا ماس انديك دو لا فيغور دو. قالك شحال الكتلة ديال اللي غتكون هنايا. حنا شفنا بان الكتلة ديال الحليب وديال السكر عطاتنا 260 غرام، راه نفس الشيء هنايا. قلنا بان الكتلة انشونج ما كتغيرليهاش، الكتلة تنحافظ. الكتلة ديال لو سولفون، لا ماس دو سولفون بلوس لا ماس دو سولتي ايكال لا ماس دو سوليسيون. حنا هي الكتلة ديال المذيب زائد الكتلة ديال المذاب كتساوي الكتلة ديال الناتج. إذا الكتلة ديال الناتج غتكون 260 غرام، حتى هي ماغاديش تغير، 260 غرام. إلى هنا نكون قد انهينا هذا الفيديو هذا ديال هذا الفرد هذا الثالث. نتمنى الفيديو ينال اعجابكم، ما تنساوش تشاركوا مع الاصدقاء ديالكم وديروا ابوني للقناه. في الاسفل ديال الفيديو غنخلي لكم الصفحه ديالنا في الفيسبوك وفي الانستغرام، وغنخلي لكم حتى واحد اللين ديال جميع الدروس ديال ماده الفيزياء ديال الدور الاولى، باش اللي احتاج شي درس من هادو اللي في هاد الفرد هذا يمكن ليه غير يدخل لهاك اللين، غيعطيه مباشره الدروس، ويك ساعتين يقلب على خاطرو باش يفهم مزيان. الله يوفق الجميع.